شلونك ويا امك؟ امي ميته، متوفيه والله. الى رحمه الله. من الله والديك. شو وقت؟ صار لها 6 اشهر، 5 اشهر. تحس كسره؟ اي، حد قدام 5 دقائق كنت ابكي. والله. ليش؟ امي عزيزه. كل قد تزورها؟ كل خميس. شو يدور بينك وبينها؟ والله بس شو اقول لك، الضيجه والنار راحت، ضيجة الخلق. اجتي لحظات نسيتها بهاي 6 اشهر؟ لا، شلون هسه؟ والده ما تنسى الوالده. انكسرت بغيابها؟ اي. دموعك غالية. بعض العراقيين قاموا يشيلوا امه ويذبها بالشارع. لا، اشتباه هذا، حشاك ما هو زلمه.